السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى كل من هم إن شاء الله مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة ولديهم تساؤل عن محامي الهجرة بأمريكا. وبالطبع هناك تساؤل مهم مطروح عن تسريع ملفات الهجرة بأمريكا. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج فلا بأس أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للتساؤل المهم المطروح عن محامي الهجرة، هل ممكن أنه يسرع المعاملة التي نقدم عليها مثلا لفيزا لم شمل عائلي أو فيز بشكل آخر تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة، ونؤكد على فيز الهجرة. هنا سوف نجيب بالواضح: نعم، يمكن للمحامي أي محامي الهجرة ذلك، أي ممكن أنه يسرع لكم ملفاتكم، ولكن نؤكد في ظروف استثنائية نذكر منها وللتأكيد عندما نجد بأن هناك تأخير في توقيت المعاملة المحدد وقتها ومدتها بالضبط، أي عندما تتجاوز المعاملة وقتها المحدد ولم يتمم المعني بالأمر إجراءاته الأخيرة بالتوصل بالموعد والمقابلة، يحق لهذا الأخير الذي هو مقدم على مثلا فيزا لم شمل عائلي إلى غير ذلك أن يكلف محامي هجرة بأمريكا لأجل تقديم التماس لدى دوائر الهجرة لتسريع إجراءات الملف الذي طالت مدته كدراسة ومعالجة وقد تجاوز المدة المحددة المنتظرة. بالطبع عند ذلك سوف تتوصل دائرة الهجرة بالرسالة التي قام محامي هجرة بإرسالها إليهم، وسوف يأتي الرد على الفور لأجل تسريع الملف الذي لا زال معلقا بأمريكا ولم يتحصل بالطبع صاحبه على الموعد والمقابلة. وبالطبع هذا الإجراء هو يعنى بأصحاب الملفات التي تأخرت وتجاوزت المدة المحددة كمدة منتظرة قانونية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن للتأكيد، في حالة أن هذا الشخص المعني بملفه قد تجاوز ملفه المدة المحددة، آنذاك ممكن أن يقوم بالاستعانة بمحامي، وهذا المحامي سوف يتدخل لأجل إتمام الإجراءات وبالطبع لطلب تسريع لدى دوائر الهجرة ولأجل توصل المعني بالأمر بالموعد والمقابلة. أما الذين هم خارج إطار التأخير والتعطيل الذي يتعلق بملفاتهم، فهنا لازم أن يحترموا الوقت المحدد والمنتظر لدراسة ملفاتهم. وكذلك نؤكد: لا يخول لهم قانون الهجرة الأمريكي العمل على هذا الإجراء، أي إجراء طلب التسريع. في هذه الحالة فقط طلب التسريع هو مخول للذين لديهم تأخير وتعطيل لدراسة ملفاتهم وبالطبع تجاوزت المدة المحددة، هؤلاء يمكنهم تقديم طلب تسريع. أما الذين ملفاتهم لا زالت قيد الدراسة والمعالجة ولا زالت لم تتجاوز المدة المنتظرة الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، فيجب عليهم أن ينتظروا دورهم، أن يحترموا المدة والوقت المحدد لدراسة الملف الذي يخصهم. بالطبع كل فئة من أنواع فيزا هجرة إلى أمريكا تأخذ مدة تعنى بها. مثلا لم شمل أبناء فوق من 21 سنة يأخذ مدة منتظرة لدراسة ومعالجة الملف. وبالطبع في حالة أنه لدينا أبناء أعمارهم تحت 21 سنة
كذلك هنا سوف نجد بأن المدة المنتظرة لدراسة ومعالجة هذا الملف تختلف عن الملف الذي وضحناه لكم قبل قليل، أي الأبناء الذين هم أعمارهم فوق من 21 سنة. إذن أتمنى أن تكون يعني هذه النقاط واضحة. وبالنسبة لهذه الفئات التي وضحناها لكم عن فئات لم شمل الأبناء إلى الولايات المتحدة كمثال فقط، واللائحة هي طويلة التي تشمل فئات مختلفة من فيزا هجرة إلى أمريكا، وكل فئة تأخذ مدة منتظرة محددة، ويجب على المعنيين أن يكونوا أصلا لديهم فكرة استباقية عن معرفة كم تأخذ المعاملة التي نقوم بالتقديم عليها، أي الفئة من الفيزا التي سوف نقدم عليها لدى دوائر الهجرة بأمريكا. ونؤكد كل فئة تختلف عن فئة أخرى من الفيز في المدة المحددة كانتظار من التقديم في الوهلة الأولى لدى دوائر الهجرة إلى أن نتحصل على الفيزا. إذن وضحنا النقطة المهمة المتعلقة بطلب التسريع المتعلق بفئات فيزا هجرة، وكذلك وضحنا بأن هناك التوقيت الذي يمكننا أن نشتغل عليه لطلب تسريع يعني الملف الذي يخصكم، وأكدنا عن طريق محامي هجرة، وهذا الأمر ممكن أنه تشتغلوا عليه بأنفسكم في حالة أنكم مقدمون الملف بدون تكليف محامي هجرة. ونؤكد على الذين يعرفون ماذا يفعلون، أي أنهم لديهم فكرة عن كيفية الاشتغال على هذا الإجراء، أي ممكن أنكم تقدموا لوحدكم طلب تسريع لدى دوائر الهجرة في حالة أنكم لديكم يعني فكرة عن كيفية الاشتغال على هذا الإجراء الاستباقي في حالة أنه المدة المنتظرة تجاوزت مدتها المحددة. ولي النصيحة، في حالة أنه تتوفر فيكم شروط التقديم على طلب تسريع إجراءات ملفاتكم أو الفئة من الفيزا التي أنتم مقدمون عليها، فعليكم الاشتغال على هذا الإجراء بالاستعانة بمحامي هجرة. هذا كنصيحة مؤكدة، رغم أن الملف مثلا مقدم من البداية بدون استعانة بمحامي هجرة، فيحق لكم تكليف محامي هجرة من بعد إن تبين لكم بأن ملفكم لا زال معلقا بأمريكا وتأخر عن المدة المحددة المنتظرة الموضوع عن طرف قانون الهجرة الأمريكي. ففي هذه الحالة المحامي سوف يسهل عليكم إتمام إجراءاتكم، فقط عمله هو سوف يتواصل مع دوائر الهجرة لمعرفة مكامن الخطأ بتقديمه التماس بطلب تسريع إجراءات ملفكم. وبالطبع المحامي لا يتجاوز حد القانون المشروط في احترام قانون الهجرة الأمريكي. وأكيد أن دوائر الهجرة تأخذ بعين الاعتبار كل ما هو قدمه محامي الهجرة، وكذلك نؤكد سوف يتواصل معهم، وسوف نجد بأنه لديه فكرة عن مسار الملف الذي هو معلق والذي تجاوز مدته المحددة والمنتظرة كدراسة ومعالجة. إذن لازم عليكم عندما سوف نجد بأنه تتوفر فيكم شروط تقديم طلب تسريع لملفاتكم، فيحق لكم أن تشتغلوا على هذه الإجراءات التي وضحناها لكم لطلب التسريع عن طريق محامي هجرة. ونؤكد المحامي سوف يشتغل لكم على المطلوب منه، ولازم عليكم أن توضحوا للمحامي كل ما هو مهم، أي تشرحوا له كل صغيرة وكبيرة تدخل في المعاملة التي أنتم قدمتموها يعني سابقا لدى دوائر الهجرة. وبالطبع سوف توضحوا له نوع الفيزا التي أنتم مقدمون عليها لأهلكم، أو مثلا مقدمون على فيزا بشكل آخر
لدى دوائر الهجرة. وننصح بعدم الكذب على المحامي الذي سوف تستعين به للاشتغال لكم على طلب التسريع لكم لملفكم. وكذلك اعلموا بأنه في حالة مثلا كذبتم على المحامي، فالمدة إن قصرت أو طالت، فالمحامي سوف يعرف كل ما هو مهم يتعلق بملفكم لدى دوائر الهجرة، أي سوف يعرف متى قدم الملف بتاريخه، وسوف يعرف كل ما هو في فحوى يعني ملفكم عامة. أتمنى أن تكون هذه النقاط كذلك واضحة. ونؤكد بأن محامي هجرة بأمريكا سوف يشتغل لكم على هذا الإجراء بشكل منظم، بالطبع بواجب أتعابه. ونؤكد بأن محامو الهجرة بأمريكا تختلف واجبات أتعابهم من محامي لآخر، وبالطبع هذا مختلف من ولاية إلى ولاية أخرى، أي جميع الولايات الخمسين سوف نجد بأن محامو الهجرة تختلف يعني الأجر الذي سوف تدفعه كخدمة على إجراء طلب تسريع لكم والذي يتعلق بملفاتكم. أتمنى أن تكون هذه النقاط كذلك واضحة. للخلاصة، أكدنا لكم في حالة أردتم تقديم طلب تسريع لملفاتكم، فهناك توقيت مناسب هو الذي يجب أن تشتغلوا فيه على طلب تسريع. ووضحنا الأشخاص المعنيين بطلب التسريع، ووضحنا لكم كذلك بأنه محامي هجرة هو الذي ممكن أن يشتغل على هذا الإجراء الاستباقي. وللتأكيد ضعوا في الحسبان بأن المحامي يشتغل بضوابط، لأن المحامي هجرة يحترم كل ما هو موضوع في قانون الهجرة الأمريكي، ولا يمكنه تجاوز قانون الهجرة، وبالطبع يشتغل على طلبكم بانضباط ونظام. ومحامي الهجرة في حالة وجد هذا الشخص المعني بطلب التسريع تتوفر فيه الشروط الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، أي في حالة أن طلبه أو ملفه قد تجاوز المدة المحددة للتوصل برسالة الموعد والمقابلة، ووجد بأنه فعلا هناك تأخير وتعطيل، وليس هناك من تجاوب لإتمام إجراءات المعني بطلبه أو معاملته لدى دوائر الهجرة، هنا محامي الهجرة سوف يقدم التماس لدى دوائر الهجرة، وإن شاء الله ممكن التجاوب يأتي من دوائر الهجرة لأجل إتمام إجراءات الشخص المعني بملفه والذي قد استعان بمحامي هجرة لأجل تسريع ملفه. وإن شاء الله ممكن أن الملف سوف نجده قد تجاوب معنا للتسريع، وإن شاء الله سوف تتمم إجراءاتكم بخير وسلام، شرط أن نجد بأن المدة المحددة التي تتعلق بملفكم قد تجاوزت المدة بوقت طويل. هنا يحق لكم أن تقوموا بالاستعانة بمحامي هجرة بالولايات المتحدة لأجل الاشتغال على ملفكم لطلب التسريع لدى دوائر الهجرة في أقرب وقت ممكن. وممكن إن شاء الله أموركم تمر مرور الكرام لإتمام الإجراءات والتحصل على رسالة الموعد والمقابلة، وإن شاء الله ممكن أن تتحصلوا على الفيزا وتدخلوا إن شاء الله إلى الولايات المتحدة الأمريكية في أحسن الظروف والأحوال. إذا وضحنا لكم كل النقاط المهمة التي يحق لكم فيها طلب التسريع لملفات الهجرة بأمريكا. في حالة أنه لديكم تساؤل يخص برنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق بالقناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا
بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.